أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون مخزون أسمائك وبأنواع أجناس رقوم نقوش أنوارك وبعزيز إعزاز تعزز عزتك وبحول طول جول شديد قوتك وبقدر مقدار اقتدار قدرتك وبتأييد وتحميد تمجيد تعظيم عظمتك وبسمو نمو علو رفعتك وبقيوم ديموم دوام مدتك وبرزوان غفران أمان مغفرتك وبرفيع بديع مني سلطانك وسطوتك وبرهبوت عزموت جبروت جلالك وبصلاة سعاد سعد بصاد رحمتك وبلوامع ببارق سواعق عجيج هجيج رهيج بهيج نور ذاتك وببهر قهر جهر ميمون ارتباط وحدانيتك وبهدير هيار ديار نيار أمواج بحرك المحيط بملكوتك وباتساح انفساح ميادين برازخ كرسيك وبهيكليات علويات روحانيات أفلاك عرشك وبأملاك الروحانيين المدبرين للكواكب المديرة بأفلاكك وبحنين أنين تسكين قلوب المريدين بقربك وبخزعات حرقات زفرات الخائفين من سطوتك وبآمال نوال أقوال المجتهدين في مرضاتك وبتخضيع تفضيع تفزع تعظيم مرائر الصابرين
العابدين على بلغائك وبتعبد تمجد تجلد العابدين على طاعتك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا مقيم يا قويم اطمس بطلسم بسم الله الرحمن الرحيم شر سويداء قلوب أعدائنا وأعدائك ودق أعناق رؤوس الظلم بسيوف نشاط قهرك وسطوتك واحجبنا بحجبك الكثيفة بحولك وقوتك وقدرتك عن لحظات لمعاد أبصارهم الضعيفة بعزتك وقدرتك وسطوتك يا الله يا الله يا الله وصب علينا من أنابيب مياسيب التوفيق في روضات السعادات آناء ليلك وأطراف نهارك واغمسنا في أحواذ سواقيم مساقي برك ورحمتك وقيدنا بقيود السلامة عن الوقوع في معصيتك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا مولاي يا قادر يا مولاي يا غافر يا لطيف يا خبير اللهم ذهلت العقول وانحسرت الأبصار وحارت الأوهام وضاقت الأفهام وبعدت الخواطر وقصرت الظنون عن إدراك كنه كيفية ذاتك وما ظهر من بوادي عجائب أنواع أصناف قدرتك دون البلوغ إلى تلألؤ لمحاد
بروق شروق أسمائك يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ذا الجلال والإكرام لا برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا لا إله إلا أنت برحمتك أرحمنا اللهم محرك الحركات ومبدي نهايات نهايات الغايات ومخرج ينابيع قذبات النبات ومشقق سم جلاميد الصخور الراسيات والمنبع منها ماء معينا للمخلوقات والمحيي به سائر الحيوانات والنباتات والعالم بما اختلج في صدورهم من أسرارهم وأفكارهم وفك رمز نطق إشارات خفيات لغات النمل السارحات يا من سبحت وقدست وعظمت وكبرت ومجدت لجلال جمال كمال أقدام أقوال أعظام عزه وجبروته ملائك سبع سماوات جعلنا في هذا العام وفي هذا الشهر وفي هذه الجمعة وفي هذا اليوم وفي هذه الساعة وفي هذا الوقت المبارك ممن دعاك فأجبته وسألك فأعطيته وتضرع إليك فرحمته وإلى دارك دار السلام أدنيته بفضلك يا جواد يا جواد يا جواد جد علينا وعاملنا بما أنت أهله
ولا تقابلنا بما نحن أهل إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا لا إله إلا أنت وبرحمتك يا أرحم الراحمين أسألك اللهم أن تصلي على سيدنا محمد وآله وصحبه وتسلم وأن تقضي حوائجنا يا الله يا الله يا الله والحمد لله رب العالمين.